ابنة القنطرة شرق يارا ممدوح هبل. أنا طبعا بتشرف إني أكون من أسرة إضاءات نقدية وإبداعية اللي بيقودها بابا أحمد إسماعيل. بما إننا داخلين على عيد الأم فأنا هقول قصيدة اللي ما قريتوش أمي ليا للشاعر عبد الله حسن. اللي ما قريتوش أمي ليا واللي عاشت عمرها تخبيه عليا. أمي مش محتاجة حاجة، لا الكلام ولا الهدية. علمتني حاجات كتيرة بالسنين، مش بالدراسة بالوراثة. اللي علم فيها علم برضه فيا. اللي ما قالتوش أمي ليا شيء تعبني، ليها رب وعن رضاها هيحاسبني وده حسابه مش شوية. هي كانت عاملة حساب اللحظة دي، أما أنا يا للأسف كنت من الناس اللي قبل صدقت في البتاعة اللي احنا عايشين فيها بيسموها دنيا. من لا شيء خلتني واحد والزمانة وعدى بيا. طفل كنت بعودي سالم على عمره ما مال عليا. الزمن خلاني جاهل والسنين غمت عليا. هي سنها كان مخدة وطرح قلبها كان مودة وطرح قلبي كان قاسية. اللي ما قالتوش أمي ليا إنها صبرت عليا لما عشت سنين في خيرها، كبرت ساوتها بغيرها. كان لابد أعمل حسابي، شفتها في طلعت شبابي قيد وخد. ما كانش فارقة أنزل أمشي أخرج أسرح، لما بتأنب أشوح أدور وشي هي ناقصة كمان تقولي كنت فين ريحتك سجاير ولا صليت النهارده. خش نام الساعة واحدة. شفت حنيتها ضعف، هي شارية بقلب راضي دنيا دايرة وكاسها فاضي. كنت بشرب في سكر. ليه مصرة تخنقيني؟ ليه مصرة تخنقيني؟ يما مش وقت تكسبيني. انتهينا خلاص كبرت، اتخذت في سكة تانية. زهقت من لعبك معايا، زهقت من خوفك عليا. من عينين عبت خطايا وجاية حوالين الجنينة، وخوفها لما الليل يليل. كانت تبص بعين حزينة وكانت تقولي لسه برضه في عيني علي. كنت أنا معايا بالحساب، بكرة هصحى ألاقيها جنبي. يعني هتروح مني فين؟ بكرة هصالحها وهترضى. بكرة أنا هطيب خاطرها. بكرة أقول لها كلمتين. بكرة جاب بكرة وبكرة والأسى في القلب راكب. أمي ما سمعتش مني طول حياتها اللي عايز. أمي في المطبخ كلامها راح في تخبيط الأزايز. كنت سامع صوت جرسنا، ماما تليفوننا يرن. رد يا ابني مين اللي طالب؟ عمري ما اهتميت بست. كنت أعلي صوت الأغاني. كنت ليه دايما أناني؟ كانت تعاتبني بحزن. يا ابني محتاجة لساننا، يا ابني محتاجة لساننا. مش تشوف الشعر شايف. أيوة بيتي كان له كنة عشت فيها راجل مشارب. عمري ما اهتميت بحاجة. أمي تفتح، أمي تقفل، أمي تمسح، أمي تغسل، أمي تطبخ، أمي تغسل، أمي تعمل كل حاجة. من رضاعة لحد وقتي كنت بكبر سنتي سنتي، وهي إحساس الشبع. أمي يا آخر سفينة بابتسامتها الحزينة كانت بتسقيني الدلع. السنين طلبت بقيتها، السنين طلبت بقيتها. اللي مش عارفين قيمتها أمي حصلت الوجه. اللي على التسريحة ده مش دواء، دي حاجات ضايعة ولقيتها زي سبحتها وحاجتها نضارتها وكل شيء واخد ريحتها. فيها حاجة مخوفاني. ابتدى إحساسي يظهر. السنين على الوش واضحة ورعشة الإيد اللي شالت بالكلام ممسك بجحها زي شجرة عشان تضلل. الغصن لازم تبين. اللي ياما قالت لي هم اتملت على شاي هم. الأساس هي ولولاها كان زماني زرع ميت. أمي هي بتاخد الدواء بالغصب بمحايلة. أمي هي بتاخد الدواء بالغصب بمحايلة. ياما ليه ظهرت
شيء. ردي يا بنت الدعاء، ابنك الأصغر عروقه اتودت. فاكرة لما كان بيحكي بأربعة؟ فاكرة ضحكه وأغنياته؟ فاكرة دعواتك عشانه النهارده العمر خان؟ ذكرياته وأمنياته وحلم أنا وسنين حياته اتخلى عنه. فاق لأول مرة يفهم معنى أمه. يعني إيه التضحية؟ ياخدوا عمري مني بس آخر أمنية. يا ملاك الموت تمام، سيبها بكرة، سيبها بعد، سيبها أسبوع، سيبها شهر، سيبها عمر، سيبها لسه، سيبها أرجوك، سيب لي فرصة. نفسي أسمع تاني يا ابني اللي ما قالتوش أمي ليا إنها كانت عارفة إني في يوم هسيبها أو هيجي في يوم تسيبها. موهبتنا الرائعة